متابعينا على اليوتيوب، اهلا ومرحبا بكم. انت دلوقتي بتشاهد قناه سفنكس للتسويق العقاري. بيقدم لك الفيديو ده محمد المصري. اكون سعيد جدا لو دعمتني باللايك والكومنت وسبسكرايب للقناه لو انت مهتم بالمزيد من العروض العقاريه. العرض بتاع النهارده مزرعه 12 فدان للبيع، مميزه جدا، تحس انها الله اكبر عليها عزبه من عزب الارياف بتاعه زمان. فيها استراحه للمالك، فيها سكن للعمال، فيها معلف، منتجه برتقان سفندي ومحاصيل. كمان فيها مصدرين للطاقه الكهربائيه، فيها طاقه شمسيه بتغذي بير، وفيها طاقه بتاعت وفيها كهرباء الدوله وبتغذي بير. يعني عندك مصدرين للميه، والمصدر الثالث الميه بتاعت البلديه، ميه الشرب. يعني المزرعه قريبه من المرافق كلها، المرافق العامه كلها، وقريبه من القريه، وفي لوكيشن مميز. السعر بتاعها كمان مميز وملكيه نهائيه. هجمع لك التفاصيل دي كلها والباكج ده كله هشرحه لك، بس وقف الفيديو وجهز لي قهوتك الجميله علشان مزاجك يكون عال العال وانت بتشاهد العرض الجامد ده. وانت بتشرب قهوتك الجميله يا صديقي، اقول لك خلينا نبدا العرض بتاعنا بالصلاه على سيدنا النبي. المزرعه بتاعتنا زي ما قلت لك 12 فدان. الميزه في ال 12 فدان انها مقسومه نصين، نص منتج ومثمر برتقال يستفندي منتج ومثمر عمره 10 سنوات، والنص الثاني 6 فدان منتجين محاصيل. الزرع في المزرعه دي الله اكبر عليه، تحس ان الزرع من خصوبه التربه وحلاوه الميه، ان الزرع ده في ارض سمراء، ما تحسش ان هو في ارض صحراويه. كمان زي ما قلت لك عندك استراحه خاصه بالمالك، استراحه موجوده للمالك. الاستراحه ديت عباره عن غرفتين، مطبخ وحمام وسكن للعمال ومعلف صغير للإنتاج الحيواني. المرافق اللي موجودة بقى عندك في المزرعة الجميلة دي، عندك طاقة شمسية 30 كيلو بتغذي بير مية. البير طبعا الملوحة اللي موجودة 500 و600 جزء في المليون. يعني حلاوة المية وخصوبة التربة، تشوف الزرع ده الله أكبر عليه طالع، يعني زي ما بيقولوا كده مجنجن، حاجة روعة الروعة صراحة. يعني ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب، يبارك لصاحبها ويبارك لصاحب النصيب اللي هتكون من نصيبه الارض دي. كمان الارض ديت زي ما قلت لك ملكيه نهائيه. العقد بتاعها عقد اخضر من الهيئه العامه لمشروعات التعمير والتنميه الزراعيه التابع لوزاره الزراعه. كمان المالك هيبيع لك بعقد بيع ابتدائي، وهيحرر لك توكيل في الشهر العقاري، يعني البيع في الشهر العقاري. كمان اللوكيشن ما اتكلمناش عنه، احنا موجودين على طريق ابو غالب، متفرع من طريق مصر اسكندريه الصحراوي. المزرعه فيها ميه حلوه. اول ما تشوف مزرعه على طول في ابو غالب وتعرف ان فيها عداد ميه حلوه وميه شرب، اعرف انها قريبه من الكتله السكنيه، يعني قريبه لتحت من القريه، وقريبه من مجرى النيل، وقريبه من كل الخدمات والمرافق. انت بينك وبين طريق مصر اسكندريه الصحراوي بالظبط لحد باب المزرعه من 8 ل 9 كيلو، منهم حوالي 7 كيلو طريق اسفلت، 2 كيلو مدق ترابي. المزرعه طبعا في مكان كويس، جنبك كومباوند زراعي، اكتر من كومباوند زراعي في المكان جنبك. الناس اللي موجوده هنا في المزرعه اغلبهم باني فيلا في المزرعه، وفي ناس عايشه. المكان عمران باهله، عمران بناسه، والمكان كويس وقريب من جميع المرافق. كمان سعر المزرعه اللي انا بقدمه لك النهارده سعر مميز جدا بالنسبه للحاجات والمرافق اللي انت شفتها والملكيه واللوكيشن. كل ده زي ما قلت لك، انت في ابو غالب بينك وبين الشيخ زايد تطلع على وسط دهشور ربع ساعه بالظبط، تكون على طريق وصل دهشور، تروح الشيخ زايد، تروح اكتوبر، زي ما انت عاوز. يعني في لوكيشن قريب لو انت من سكان اكتوبر، من سكان القاهره. كمان لو انت جاي من المعادي او من مصر الجديده، من قلب من مدينه نصر، من قلب القاهره، هتيجي على محور تحيا مصر، هتنزل على طريق مصر اسكندريه الصحراوي. ولو انت من المنوفيه، جاي من محافظه المنوفيه، هتنزل من الطريق الدائري الاقليمي توصل على المزرعه. المزرعه عزبه بهواتي خالص. يعني لو انت حابب تستثمر في الانتاج الزراعي، المزرعة مثمرة ومنتجة وبتدخل عائد سنوي ما شاء الله أكبر. يعني أنت عندك هنا في المزرعة واحد عامل مكفي المزرعة بتدخل عائد سنوي كبير جدا من سواء من الشجر أو من المحاصيل. كمان يا صديقي الغالي، لو أنت حابب أن أنت تمتلك مزرعة ريفية تتقاعد فيها، تعيش وسط الزرع، يبقى عندك تبني فيلا، يبقى عندك تقعد في استراحة، تيجي تقضي الويكند، مش هتلاقي اجمل من كده. طبيعه ريفيه ولوكيشن مميز وسعر مميز جدا انا بقدمه لك. طبعا انا بنحاول نشرح في الفيديو بتاعنا كافه التفاصيل عشان تلاقي التفاصيل كلها مذكوره، وفي نفس الوقت برضو بنسيب حاجات للمعاينه علشان تيجي تعمل معاينه على الطبيعه. دايما المعاينه على الطبيعه بتكون ابلغ. ولكن انا علشان ما اطولش عليك، انا ما بحبش اطول في الوصف علشان ما نبقاش مملين وما نبقوش، حابب ان انا اكون ضيف خفيف مش ضيف تقيل عليكم. سعر، خلينا نخش في التفاصيل المهمه. سعر الفدان 1,500,000.
جميل المزرعه ديت ممكن تشتريها على بعضها ال 12 فدان، وممكن تشتري 6 فدان منهم فقط لا غير. بس في حاله ان انت هتشتري 6 فدان، هتشتري ال6 فدان اللي ما فيهمش الطاقه واللي ما فيهمش الاستراحه بتاعه المالك اللي هم في الجزء الخلفي من المزرعه. هيكون بنفس السعر برضه، ما فيش مغالاه في السعر، يعني ممكن تشتري 6 فدان او ممكن تشتري ال 12 فدان. بس لو حد هيشتري 12 فدان طبعا يكون هو حر في المرافق، المرافق بتاعته ملكيه نهائيه، كل حاجه انت حر التصرف، عندك استقلاليه في جميع المرافق، ده بيكون اميز وافضل وابلغ. تفاصيل كده احنا قلناها كامله. لو انت برضو في حاجه ناقصه احنا ما شرحناهاش تقدر تحط لي سؤال في الكومنت نجاوب عليه. وهتلاقي دايما في الديسكريبشن السهم اللي هو تحت الفيديو هتلاقي فيه الوصف وفي ارقام التواصل. يشرفنا دايما ويسعدنا تواصلكم مع سفنكس التسويق العقاري. في الفيديو ده كان معاك محمد المصري. اكون سعيد جدا لو دعمتني بالاشتراك في القناه واللايك والكومنت الجميل بتاعك. تحياتي ليكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.